السلام عليكم شير ايكونوميست، مرحبا بكم في القناة ديالكم encore une fois في فيديو جديد. معكم نادر بروف دي كور سوتيان. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله في اطار لي سيونس اكسيليري في هذا المتابعة ديالي معكم في هذا لا بيريود ديال لا بريباراسيون. بغيت ندير لكم واحد le sujet ديال le producteur ou bien le comportement du producteur, d'accord. Le programme ديال la microéconomie, le producteur ou bien le comportement bien السلوك ديال المنتج à court terme, d'accord. C'était à court terme في المدى القصير, d'accord. هذا الدوزيام سيكسيون بالنسبه للبروغرام ديال لا ميكرو ايكونومي وبغيت نطرق ليه في هذا الفيديو هذا، داكور. وعاد نديرو لا فيديو ديال اللي وعدتكم به ديال لي زاستوس او بيان لي سيكري و لي مانيير، داكور، par lesquelles on apprendre et on comprendre le programme ديال le management et l'introduction à l'économie, d'accord, dans une courte période اللي هي une semaine ان شاء الله. وهذا سوفون غالبا غادي يكون غدا ان شاء الله مع واحد لا فيديو اخر اللي غادي يكون كونتينياسيون ديال لو كومبورتمون ديال البرودكتور ا كور تيرم، داكور. دونك نتمنى انكم تركزوا معايا في هاد لا فيديو هذا لانه مهم بزاف وكيتحط في لي زيكزامان ديال بالنسبه لي فاكولتي ديال المغرب كامل، لي فاكولتي ديكونومي، داكور. دونك على بركه الله نبداو لا فيديو ديالنا. الوغ لوبجيكتيف ديال هاد لا فيديو هذا او بيان هاد ليكزارسيس هذا هو ديتيرميناسيون كما كتبت لكم هنايا رقم 1. déterminer le volume du travail optimal en fonction de x, d'accord. تحديد ديال الحجم ديال العمل الامثل optimal بدلالة x، d'accord. و l'objectif الثاني هو quelle est la nature de la monotonie pour la fonction du travail. la monotonie كنقصد بها الرتابة، داكوغ. وانا غنشرح لكم من بعد المفهوم وبيان لو كونسيبت ديال لا مونوتوني في هاد لا كيسيون هذا منين نجاوب عليه في هاد لا فيديو ان شاء الله، داكوغ. دونك ركزوا معايا نعطيكم لا فونكسيون ديال البرودكسيون بيان ديال الانتاج، لا فونكسيون. انا كندير لا ريزوليوشن ديال ليكزارسيس وفي نفس الوقت كنشرح لكم كندير لكم الريزومي ديال لو كور، داكور، ديال البروغرام. الوغ بسم الله. عندنا بالنسبه لواحد كيسيون 1، داكور. اف ها هي لا فونكسيون اللي غنديروا ليها الريزوليوشن ديال لي دو كيسيون بيان لي دو objectifs f en fonction ديال h et k، d'accord. k 0 انا نقول لكم علاش k 0 est égal à k0 fois h à la puissance 1 sur 2، d'accord. alors ou bien نخليوها 2 اللي بغيتو، داكور، يا اما نخليوها à la puissance 2 يا اما à la puissance 1 sur 2، داكور. باش نبسطها ولكن الاحسن نخليها 1 sur 2، داكور. اش كنقصد باش كنقصد بكا اش كنقصد بها لو طرافاي وكا كنقصد بها لو كابيتال كيف ما كتعرفوا. الوغ علاش كا زيرو؟ كا زيرو لان هنا في هاد السيكسيون ديال برودكتور ا كور تيرم كيكون لو كابيتال فيكس، داكور. لو فوليوم الحجم ديال راس المال كيكون فيكس. علاش يكون فيكس؟ je vais imposer ou bien frapper un exemple اللي هو par exemple عندي بغيت ندير انا une entreprise، بغيت ندير لا برودكسيون ديال une entreprise ديال الخياطه par exemple.
و بغيت ندير لا برودكسيون باغ اكزومبل ديال 200 باغ اكزومبل مونطو داكوغ. هاد 200 مونطو غنديرها في باغ اكزومبل انا تحت القيد ديال انني نديرها باغ اكزومبل 2 سيمين باغ اكزومبل 200 مونطو داكوغ. في هاد 2 سيمين في هاد 2 سيمين وهاد 200 مونطو غادي نخصص 2 سيمين ماشي ليميتي غير كتقريب داكوغ. هاد الكورت بيريود 2 سيمين 1 موا باغ اكزومبل. فهاد الكورت فهاد الكونترانت ولا بيان القيد ديال البرودكسيون اللي هو 200 يونيتي او بيان 200 مونطو غادي ندير لو كالكول ديال لو بوزوان ديالي في لا ماتيير بروميير باغ اكزومبل اللي هي لو كوطون باغ اكزومبل القطن باغ اكزومبل اللي غتخصني في الكونفيكسيون ديال لي مونطون. غادي نلقى لا ماتيير بروميير باغ اكزومبل اللي غتقدني كحد اقصى اللي هي باغ اكزومبل 50,000 درهم باغ اكزومبل اللي غادي خصني كماتيير بروميير و لي زاكسيسوار وكاع اللي كيدخل في الانتاج ديال هاد 200 مونطو داكوغ. دونك هاد 50,000 درهم هي لو كابيتال ديالي كحد اقصى ياك لا برودكسيون ديال 200 مونطو. دونك انا درت لا ليميت و بيان اعتبرت بان لو كابيتال في هاد لا بيريود اللي غادي ننتج فيها 200 مونطو فيكس داكوغ. يعني حددتو 50,000 درهم في هاد لا بيريود اللي هي كورت و بيان قصيره. حددتو كحد اقصى يعني ولا ثابت ولا كونستون ما كيتغيرش داكوغ. وما غاديش يكون شي عامل خارجي ولا داخلي اللي غادي يغير ليا لو كابيتال ديالي. هذا كاكزومبل باش تفهموا الكونسيبت ديال لو بوركوا داكوغ. لو كابيتال est fixe sur la période court terme ou bien dans la période court terme par rapport à le comportement du producteur. D'accord? Alors, هذا بالنسبة للشرح وبيان الريزومي ديال علاش لو كابيتال فيكس في الكور تيرم. وهذا سؤال كيطرحوه تقريبا كاع الطلبة كيطرحوا على نفسهم وما كيلقاوش ليه اجابه. كنظن الاغلبيه. المهم يتحيد لكم هذا الاشكال هذا لانه لوبجيكتيف ديال الدراسه ديالنا ديال لا ميكرو ايكونومي هي نفهموا لي تيوري ونفهموا لي كونسيبت ولا ريلاسيون ديالها مع الدوره الاقتصاديه داكوغ ou bien le mécanisme économique. علاش كنديروا الكالكول؟ الوغ هنا عندنا لا فونكسيون ديال البرودكسيون en fonction ديال h au k0 est égal k0 fois h à la puissance 1 sur 2. D'accord. Avec k0 est égal à, par exemple, à 40. D'accord? Alors, je continue. La résolution implique كنعرفوا بان هاد لا فونكسيون هادي اش كنعتبرها في البرودكتور. كنعتبرها هي داك لو ميكانيزم اللي كيدير ليا لا كومبينيزون ما بين اش و كا زيرو. لا فونكسيون اللي كدير ليا ou bien la combinaison اللي كدير ليا لا كورديناسيون ما بين اش و كا زيرو ياك اللي كتساوي k0 fois h à la puissance 1 sur 2 اللي كتعطيني l'offre بحال هكذا. داكوغ. هاد لا كومبينيزون هادي هاد لا فونكسيون ها القيمه ديالها كتعطيني l'offre. داكوغ. واغلبيه ديال الطلبه كيطيحوا في الغلط كيمشيو يديروا الشقاق هنايا. لاش كيديروا الشقاق لهاد لا فونكسيون بارابور ا اش؟ وهادي راه فوس غلطه. داكوغ. هادي خطا وخطا كبير. داكوغ.
ما خصنيش ندير الاشتقاق حيت ديجا ممكن انني ندير لا كونكلوزيون ديال لا فونكسيون ديال اش بلا ما ندير الاشتقاق وما نطلبش انا وماشي كومون دير ماشي من الخطأ انني ندير الاشتقاق هنايا لان عندي فاريابل واحد en fonction ديال واحد الفاريابل اخر اللي هو x. d'accord نتمنى تكونوا فهمتوا l'idée. d'accord alors comment dégager le volume du travail. le volume du travail هو هذا. d'accord هذا في x. alors ندير بحال هكذا implique غادي نعوض k 0 بالقيمه ديالها اللي هي 40 fois h à la puissance 1 sur 2 est égal à x. On applique le volume du travail en fonction de x. D'accord. Donc, vous êtes la fonction de travail. D'accord. Mais si vous êtes la valeur d'elle. Alors, on كمل المعادلة ديالي 40 à la puissance 40 fois h à la puissance 1 sur 2 est égal à x. Alors h à la puissance 1 sur 2 est égal à x sur 40 implique que quoi? H est égal à quoi? Est égal à x sur 40 à la puissance 2. Et voilà le volume du travail optimal. هنا ما تنساوش l'étoile ضروري. Optimal est égal à x sur 40 le tout à la puissance 2. d'accord. حيت le h هذه انا نعطيها لكم من عندي انايا ميكانيزم بيان كاركتيرستيك ديال في المات فاريابل بيان ان اليمون على بويسونس 1 sur 2 راه هي هذاك ليليمون سو لا راسين. داكور دونك هنا بحال عندي لا راسين ديال اش. نتمنى تفهموني. داكور هنا بحال عندي لا راسين ديال اش هنايا. دونك باش نحيد لا راسين من اش غندير لو كاري هنايا. دونك اش ايطوال لو فوليوم المطلوب لو فوليوم دو ترافاي. داكور هو اكس ديفيزي بار 40 لو تو سور لو تو باردون على بويسونس 2. داكور هذا هو لو سكري ديالها. كديروا ليكيفالون اكس وكتعوضوا كا. داكور في الكور تيرم. داكور الوغ نكمل السؤال الثاني. وراه كيتحط عليه النقاط وكيتحط بغالي بزاف في لي زيكزامان هاد لا كيسيون هادي وحتى لا كيسيون الثانيه اللي غندير دابا. quelle est la nature de la monotonie pour la fonction du travail. la nature de la monotonie هي الطبيعه ديال الرتابه. واش هذيك لا فونكسيون دو ترافاي واش هي تناقصيه ولا تزايديه ولا خطيه. فوايي هذه هي الطبيعه. هذه هي اللي القصد ديالي بلا ناتور دو لا مونوتوني. وهذا المصطلح هذا زيدوا في الرصيد ديالكم راه تقدروا تلاقاو معاه في لي زيكزامان. داكور لا مونوتوني كنقصد بها الرتابه وبيان الطبيعه ديال التحرك ديال الداله ديالي ديال لا فونكسيون ديالي. الوغ باش ندير ليتود ديال لا ناتور ديال لا مونوتوني خصني نمشي ندير لا ديريفي ديال اش تو سامبلومون. الوغ امبليك اش بريم داكور est égal à quoi? أنا نفرقهم x à la puissance 2 fois 1 sur 40 à la puissance 2. voilà le tout prime. داكوغ وإلا لقيتو إشكال من حيث لو كالكول اللي كندير أنايا ومن حيث دابا أنا كنحاول نبسط لأقصى درجة لو كالكول أو بيان لي ميكانيزم ديال الكالكول ديالي. بإلا بانت لكم شي حاجه ما تفهمش لكم في لو كالكول اللي كندير انايا خليوها لي في لي كومونتير. داكوغ بالنسبه للتفرقه ديال لي دو زيليمون اللي درت هنايا لو تو سو لا دوميناسيون او بيان الهيمنه ديال الاشتقاق. داكوغ نكمل. انا خصني ندير الاشتقاق هنايا بارابور اكس. داكوغ ملي كنمشي ندير الاشتقاق لا فونكسيون دو ترافاي راه بارابور اكس حيت هي لا فونكسيون دو ترافاي ان فونكسيون دو اكس. دونك خصني نمشي نديرها لا بارابور اكس. دونك اكس عندي ولا فاريابل. داكوغ دونك الاشتقاق ديال اكس او كاري هي 2 اكس داكوغ فوا 1 sur 40 à la puissance 2. voilà
هذا هو الاشتقاق ديالي. مازال ما درتش الدراسه ديال الرتابه ديالها باش نعرف واش تناقصيه ولا تزايديه ولا خطيه. الوغ اون غديروا بحال هكذا، اون 1 sur 40 à la puissance 2 أكبر قطعة من الصفر. بيان سور 1 موجبة و40 موجبة ولا بيسونس كتزيد تضخم ليا من العدد دونك موجبة. هاد ليليمون هذا أنا درت الدراسة ديالو 2 راه أكبر قطعة من الصفر. ولا فاريابل داكوغ أكبر قطعة من الصفر تا هو لا فاريابل ضروري خصها تكون لا برودكسيون. دونك quoi donc h prime ou bien الاشتقاق ديال la fonction h en fonction de x اي en fonction de x هنايا وتا هنا حبذا لو تزيدو en fonction de x h prime en fonction de x أكبر قطعة من الصفر. donc la fonction du travail voilà مالها la fonction du travail est croissante. تزايدية. d'accord la fonction du travail est croissante. تزايدية بحال هكذا غدا وكتطلع. d'accord يعني لا دوموند ديالي و بيان الاستغلال ديال الشركة من حيث لو travail غادي وكيطلع. d'accord غادي كيطلع لو طرافاي بالنسبه لونتربريز في الكور تيرم ويان في المدى القصير. داكوغ هذا بالنسبه لو كومبورتمون دو طرافاي ا كور تيرم بالنسبه للديتيرميناسيون ديال الفوليوم دو طرافاي ان فونكسيون دو اكس. وبالنسبه ليتود ديال لا ناتور دو لا مونوتوني راه كيتحط عليه بزاف ديال النقاط. الوغ فيت اتونسيون وعاودوا هذا ليكزارسيس هذا. ولا ما فهمتوش شي حاجه من حيث لو كالكول خليوها ليا في لي كومونتير وناقشوا هذا لا فيديو هذا كما كنقول لكم ديما اون جروب. جلسوا الارض وجلسوا سور طابل اونتر امي وخدموا هذا لا فيديو هذا اونصومبل بيناتكم. داكوغ باش تستافدوا اكثر. و تسناو لا فيديو اللي غيكون بارتي 2 بالنسبه لهذا ليكزارسيس هذا. غدا ان شاء الله يكون بارتي 2 في هذا ليكزارسيس هذا اللي غادي نخدم فيه لوفر تحديد ديال لوفر ديتيرميناسيون ديال لوفر في الكور تيرم. هذا ليكزارسيس هذا نيت حتى هو راه كيتحط. و لا كونتيتي دو طرافاي هنا حددت لا فونكسيون دو طرافاي حددتها. ها هي هذه لا فونكسيون دو طرافاي هي هذه. غدا ان شاء الله غنديروا لا كونتيتي دي طرافاي فالور شحال لو طرافاي اون فالور اون شيفر نيميريك. داكور لا فالور ديالو شحال ونحدو حتى لوفر اللي هي اكس غدا ان شاء الله. دونك لوبجيكتيف ديالنا غدا ان شاء الله في لا فيديو الجاي غدا ان شاء الله غادي يكون ديتيرميناسيون ديال لوفر و لا كونتيتي دو طرافاي ماشي لا فوليوم le volume du travail en fonction de x. d'accord donc من هنا غدا ان شاء الله سينوني. وغادي ندير غدا ان شاء الله كما قلت لكم لا فيديو ديال لوفر دو طرافاي لا كونتيتي دو طرافاي وحتى لا فيديو اللي كنفسر فيه الطرق والوسائل باش نحفظوا ونفهموا اولا ونحفظوا لي دو موديول ديال الماناجمنت والانتروداكسيون اللي كيشكلوا حتى هما عائق بالنسبه للطلبه ديال ليكونومي في اقل وقت ممكن اللي كما قلت لكم اسبوع. دونك غدا ان شاء الله غادي يكونوا دو ou bien deux vidéos l'offre de travail ou bien l'offre pardon اللي هي لا برودكسيون ديال البرودكتور في الكور تيرم l'offre اللي هو x étoile ولا كونتيتي du travail et la deuxième vidéo اللي غيكون غدا ان شاء الله حتى اللي كنهضر فيه على الوسائل كما قلت لكم والطرق باش نفهموا ونحفظوا لي دو موديول ماناجمنت لانتروداكسيون. الوغ من هنا لغدا ان شاء الله سينونا. وما تنسونيش من صالح الدعاء ديالكم وبقاو ديما اوفياء القناه ديالكم باش انا حتى انا نعطيها وقت اكثر وكثر. راه كناخذ من وقتي باش نوفر لكم هاد لي زانفورماسيون هاد و لا ريزوليسيون ديال لي كيسيون اللي كيتحطوا في لي زيكزامان. ما تنساوناش من صالح الدعاء ودعموا القناه ديالكم راه ديالكم قبل ما تكون ديالنا.
هادشي اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو هذا. كان معكم نادر بروف دي كورس سوتيان لو ترافاي ديما كيفي لا ديفيرونس. سينوني غدا ان شاء الله في دو فيديو في دقه واحده. السلام عليكم.